السلام عليكم خوتي، راكم في محل اساس ثقة. اليوم جبنا لكم les salons من منتوجات اساس ثقة. اليوم راح نوري لكم كاع les produits تاع les salons تاعنا. اليوم جبنا لكم Acte 2 هذايا فيه 7 places، حاجة من نوع رفيع. ال matelas تاعو مخدومة بال D30، حاجة في ال royal مريح خوتي. هادو 3 places، وعندك ال un place تاعو وعندك deux places تاعو. و toujours خوتي حنا نخدمو les pieds تاعو بال hêtre ال deux. عندك هنايا خدمناهم ب les accoudoirs، حاجة مريحه، حاجة من النوع الرفيع خوتي. وحنا كي نقول لكم من النوع الرفيع، ماذا بينا نتوما تجوا ان شاء الله عندنا المحل وتشوفوا السلعة تاعنا وعطونا رايكم. حاب يقول باش ما نقولوش نكذبوا عليكم ان شاء الله، ماذا بينا تجونا خير ومرحبا بكم في اي وقت. ومازالوا كاين les modèles ونزيدو نوريكم ان شاء الله. خوتي نزيدو نوريكم deuxième salon. هذا الصالون سميناه coquillage، هذا حاجة من النوع الرفيع. وخوتي نقول لكم من النوع الرفيع، هذا l'original ماشي فوتوكوبي. كاين ناس اللي شافوا صالون كيما هذا يحس يقول لك كيفاش هذاك بالسعر وهذا بالسعر. نفهموا خوتنا باللي هذا هي l'original. هذه ال matelas تاعو مخدومة بال D30، حاجة في ال royal خونا، فيه الراحة. كي تريح خويا تريح مرتاح، والضيف اللي يجيك يقول تبارك الله. خاوتي ونزيد نوريكم صالون واحد اخر موديل، هذا موديل قلبي كذا ومثلي. خاوتي حنا دائما نقول لكم باللي حنا نخدموا لكم بال matelas D30. هذا الصالون فيه 7 places، 7 places، حاجة من نوع رافع. toujours ال matelas تاعو مخدومة بال D30. هنا le bois حاجة من نوع رافع، la finition تاعو ما نحكي لكمش خاوتي. هاوليك تابعونا في الصفحات، دائما عندنا جديد ومازال كاين les modèles خاوتي ونزيد نقول لكم. خاوتي نزيد ن proposer لكم هذا الصالون، هذا الصالون بريستيج، حاجة من نوع رفيع. خاوتي هذا كي كنتو تشوفوا فيه ورينا لكم، نزيدو لكم هذايا. هذاك ال matelas تاعو مخدومة بال D30، وهذا لا لا، هذا مخدوم بال D36، حاجة من اروع ما يكون. toujours les pieds تاعو بال hêtre خاوتي، ونخدمو l'original حنا ما نخدموش الفوتوكوبي. وتابعونا في الصفحة وروحوا لعندنا تزيدوا تشوفوا. انا ماذا بيا وانا نقولها لكم ونكررها لكم ونعاودها لكم. خاوتي ماذا بيا تجوا عندنا للمحل باش تشوفوا السلعة تاعنا كيفاش نخدموها حنايا. حنا اسم على مسمى اثاث ثقة بمعنى كلمة ثقة. وتابعونا في الصفحة واليوتيوب، toujours كاين جديد. proposer لكم هذا الصالون، هذا الصالون bombé، حاجة من نوع رفيع. كي نقول لكم من نوع رفيع صدقوني حاجة royale. واش خدمنا فيه؟ خدمنا منه 6 places، واللي يحب la commande تاعو كيما يحب 6 places 7 places، حنا في الخدمة. المهم نوريكم هذا الصالون bombé، toujours ال matelas تاعو مخدومة بال D30، les pieds تاعو بال hêtre، القاعدة تاعو خوتي مريحه، صدقوني بالله غير القاعدة تاعو غير مريحه. وانا نروحوا عندنا وتشوفوا سلعتنا ان شاء الله، وان شاء الله تفرحوا بينا. خوتي نزيد ن proposer لكم هذا الصالون، هذا الصالون فيه 7 places. خوتي نزيدو قلنا لكم ونزيدو نقولها لكم، les couleurs اللي تحبوهم راهم واجدين، le choix ليكم متابعينا. هاهم les couleurs كاع اللي عندنا، وانتم le choix ليكم كيما حبيتو نخدمو لكم. وخوتي نزيد نعاودوها لكم، toujours ال matelas تاعو مخدومة بال D30، les pieds تاعو بال hêtre، حاجة من نوع رفيع. خاوتي واش نقول لكم، تابعونا في اليوتيوب في الصفحة، حنا toujours في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. سلام.